السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هاعمل معاكم حلب بارد وسريع جدًا وطريقته سهلة جدًا وما فيهوش حليب بودرة ولا قشطة، وتعالوا ندخل على المكونات من أولها ونشوفها. هنا معايا 5 بواكي من البسكوت الشاي، أي بسكوت شاي بتحبيه بتجيبيه، بنطحنه في البداية وبعد كده باحط عليه الزبدة السايحة وباقلبه كويس أوي عشان الزبدة تدخل في قلب البسكوت. محتاجة هنا زبدة، حطيت تاني وبعد كده بدأت إن أنا أحط البسكوت، والبسكوت لازم يكون زي الرملي كده، والكوباية اللي أنا هاستخدمها لازم الكوباية الضهر بتاعها تبقى مستوي كده عشان أضغط بيها على البسكوت، والبسكوت يبقى في قلب الصينية كله في مستوي كده. والطبقة التانية من الخليط اللي احنا هنعمله عبارة عن كوبايتين من الحليب والسكر على حسب التحلية، وكمان معاها 3 معالق كبار من الكاستر، وبقلبه كويس قوي على البارد قبل ما احطه على النار. وبابتدي إن أنا دلوقتي أنا حطيته على النار لحد أمّا تقل كده بالقوام اللي أنتم شايفينه قدامكم دوّة. بابتدي أول لمّا يتقل كده لازم أحطه على البسكوت بسرعة عشان الكاستر ما يعملش معانا قشرة، وابتدي أفرده في قلب الصينية زي ما أنتم شايفين كده. وبعد أمّا فردته طبعًا هابتدي إن أنا أحطه في قلب التلاجة، وبعديها الطبقة الأخيرة ديّة اللي هي كيسين من الجيلي الفراولة. هنا حطيت ربع كوباية سخنة من كوباية سخنة وعليها كيسين الجيلي، بادوبه كويس أوي عشان الحبيبات بتاعة الجيلي تدوب في المَيّة السخنة. وبعد كده باحط عليه كوباية ونُص من المَيّة الباردة، وأقلبه كويس أوي وبارجّع تاني الصينية. بابتدي إن أنا أحط 3 حبّات من الموز مقطّعاه قطع، وبابتدي إن أنا أحطه في البداية، وبعد كده بضهر المعلقة كده بابتدي إن أنا أحط الجيلي فوق فوق الكاستر، وبعد كده أسيبه يهدى شوية كده، وحطيته في قلب التلاجة عشان يجمد. وهنا بعد أمّا جمد باورّيكم الشكل بتاعه. اللي وصل معايا لحد هنا ما ينساش يعمل لايك واشتراك للقناة، ويا ريت تشيروا الفيديو لكل أصحابكم عشان يشوفوا الفيديو معاكم. هنا قطعت طبعا الصينية زي ما انتم شايفين وبوريكم القطعة. بصوا القطعة عالية جدا، وكمان هوريكم طعمها بعد ما قطعتها كده. الطعم بتاعها تحفة جدا، يا ريت تجربوها، ومش مكلفة ولذيذة جدا، وإن شاء الله تعجبكم. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وفي النهاية أقول لكم أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.